السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا التصحيح ديال المباراة ديال اللغة الفرنسية لسنة 2015 من اجل ولوج المعاهد ديال التمريض اسبيس. اذا على بركة الله نبداو باول سؤال اللي كنلاحظوا انه كيتكرر كل سنة واللي كيقول complétez pour les phrases suivantes le mot ou bien les mots correctement orthographiés. يعني هنا كيعطيوكم 4 ديال الاختيارات وخاصكم تختاروا الكلمة او الكلمتين اللي كيتكتبوا بشكل صحيح. اذا اول جملة لا كيسيون 41 قال لك une des contraintes du secteur de santé marocain est la pénurie des ressources humaines. قال لك من بين القيود او العقبات ديال القطاع ديال الصحة المغربي هو النقص ديال الموارد البشرية. هنايا لا بون ريبونس هي لا بينوري، هكذا كتكتب اللي كتعني لنا النقص. La question 42 كتقول l'utilisation des médicaments génériques est l'une des solutions envisageables pour le problème accessibilité aux médicaments. هنايا la bonne réponse هي B accessibilité، كتكتب ب 2 C و E و 2 S. صافي 2 S ماشي ان سول اس. الا درنا ان سول اس غادي تقرا لينا زد، والا درنا لاكسون ما يمكنش حيتاش او وراها 2 اس وراها 2 كونسون، و او ملي كتكون وراها 2 كونسون كتقرا اي بلا ما نديروا ليها لاكسون. صافي نشوفوا لا كيسيون 43. Certaines maladies connaissent une ascension notable pendant la saison d'été. هنايا قال لك بعض الامراض كيعرفوا تطور او صعود كبير في الفصل ديال الصيف. هنايا لا بون ريبونس هي سي اسونسيون، كتكتب ب ا اس سي ان اس اي او ان اللي كتعني صعود او لا تطور كيف ما جات في هذا السياق. La question 44 كتقول لنا la consanguinité et la parenté du côté du père. يعني la consanguinité كتعني زعما القرابة من جهة الأب. هنايا la bonne réponse هي D consanguinité. صافي كتكتب ب C O N S A N. La question 45 pardon قال لك avoir la raison c'est être capable de faire la différenciation entre le bien et le mal. حنا عارفين différent كتكتب ب E N حدا R différent وكتكتب 2 F. donc هنا la bonne réponse هي B différenciation. La question 46 pour réaliser son rêve il faut être persévérant et avoir la foi dans le rêve. قال لك هنا باش تحقق الحلم ديالك خاصك تكون مثابر لا persévérance، يعني خاصك تكون persévérant et avoir la foi dans le rêve، يعني خاص يكون عندك الايمان بالحلم ديالك. هنايا لا بون ريبونس هي سي persévérant، هكذا كتكتب، ولا فوا كتكتب ب اف او اي. لا فوا افيك او سي هي اللي كتعني الكبده، ولا فوا افيك اس كتعني مره. صافي دونك هنا لا بون ريبونس هي سي. La réponse ou la question 47 قال لك c'est un excellent et exceptionnel travail s'exclame-t-il. هنايا la bonne réponse هي B excellent، هكذا كتكتب ب X و C و ب 2 L، exceptionnel ب X و C و ب 2 N، exclame كتكتب ب X وحدها C و ب un seul M و un seul L. صافي بالنسبة لا question 48 قال لك cet homme quadragénaire a l'air très vieux. كنقولوا un homme quadragénaire يعني un homme qui a entre 40 ans et 50 ans، يعني واحد عنده ما بين 40 عام وما بين 50 عام. هنايا لا بون ريبونس هي سي quadragénaire، كتكتب ا اي في الاخر و ار. avoir l'air هو سي ان verbe d'état. عارفين لي verbe d'état شنو هما؟ avoir l'air être rester demeurer sembler passer pour ou paraître. دونك هنايا avoir l'air il a l'air très vieux يعني كيبان شارف. هنا نقدروا نعوضوا avoir l'air هذيك a l'air نقدروا نعوضوها ب est ديال لو verbe être، نقولوا est vieux ولا نقولوا semble vieux ولا نقولوا paraît vieux. La question 49 كتقول les résultats de ce recensement ont mis la population dans un état de scepticisme. recensement هو التعداد. قال لك النتائج ديال هذا التعداد داروا هاد الفئه من الناس في واحد الحاله ديال الشك، لو سيبتيسيزم يعني لو دوت. دونك هنايا لا بون ريبونس هي دي recensement كتكتب سي و سيبتيسيزم هكذا كتكتب. لا كيسيون 50 قال لك la température
La température d'ébullition de l'eau est 100 degrés Celsius. هنايا la bonne réponse هي A. كتكتب ébullition ب2 L و ب E و بالتي في الاخر TION. صافي. دونك صراحه هذا النوع من الاسئله ما يمكنش ليا زعما نشرح لكم فيه حيت كيكون لورتوغراف ما كاين ما يتشرح صراحه. هنا قال لك كوشي لو سينونيم اكزاكت كي كوريسبون او مو سوليني. هنا مسطرين لكم على شي كلمات وقالوا لكم تلقاو ليهم لي سينونيم ديالهم في الاختيارات. Cet amas de pierre dont le virage constitue un risque inopiné pour les automobilistes. اما كنقولوا اما بحال ركام ولا شي حاجه متراكمه، ركام ديال الحجر دو بيير هنا خصني نزيدها اس. سي تاما دو بيير يعني هذا الركام ديال الحجر يمكن يشكل لنا خطر غير متوقع. انوبيني كنقولوها على شي حاجه اللي تقدر تطرا وحنا ما متوقعينهاش. بور لي اوتوموبيليست يعني الناس اللي كيسوقوا. دونك عطينا انسامبل دونجورو. انسامبل يعني كتعني المجموع اولا كتعني لونسامبل ان انسامبل كنقولوا. دونجورو كتعني خطير. اكومولاسيون كتعني ركام ولا تراكم. امبريفو كتعني شي حاجه اللي ما كناش دايرين لها الحساب يعني جات على غفله ولا جات ما كناش معولين عليها. ميلانج خطير. مورتيل كتعني مميت. جروب مجموعه. وعطينا كذلك سوبليمونتير. دونك بي هي لا بون ريبونس. نقدروا نقولوا سيت اكومولاسيون سيت غادي نبدلوها غتولي لينا سيت بدو تي. سيت اكومولاسيون دو بيير dans le virage constitue un risque imprévu pour les automobilistes. La question 52 قال لك on assiste ces dernières saisons à une recrudescence des maladies diarrhétiques. قال لك خصنا نقلبوا على سينونيم ديال recrudescence كتعني ارتفاع او لا تصاعد. عندنا apparition كتعني ظهور. diminution كتعني انخفاض. augmentation كتعني صعود او الارتفاع. disparition كتعني اختفاء. دونك هنا لا بون ريبونس هي سي augmentation. La question 53 قال لك avec un grand enthousiasme ce lauréat a réitéré sa demande de travail dans divers établissements. هنايا لا بون ريبونس هي سي اللي كتعني ريبيتي يعني بدا كيكرر لا دوموند ديالو الطلب ديالو ديال الخدمه في بزاف ديال المؤسسات. 54 il est souvent difficile de faire un choix exhaustif. انا قال لك في غالبيه الاحيان كيكون صعيب انك دير واحد الاختيار شامل او لا كامل. عطينا انتغرال كتعني كامل. اكزيجون عطينا انابروبريي عطينا اوتونوم. هنايا لا بون ريبونس هي ا انتغرال اللي عندها نفس المعنى ديال اكزوستيف. لا كيسيون 55 قال لك لا فوتوفوبي اي شنو هي؟ واش لا بور دي ليو إلفي واش الخوف من الاماكن المرتفعه. لا بور دو لا لوميير الخوف من الضوء. لا بور دو ليسباس ولا لا بور دو روجير. هنايا لا فوتوفوبي الا جينا نجزئوا هاد الكلمه هذه فيها فوتو وفيها فوبي. حنا عارفين لا فوتو شنو كتعني. فوتو كتعني الضوء. هنايا الناس اللي قراو اس في تي قراوها بالفرنسي غادي تكونوا تحتو ماشي تحتو زعما غتكونوا شي نهار قريتو شي درس كيهضر على لا فوتوسينتيز التركيب الضوئي. فوتو سينتيز هو التركيب وفوتو هو الضوء. صافي. دونك فوتوفوبي يعني الخوف من الضوء. سي لا بور دو لا لوميير. شي واحد كيكون ما كيبغيش الضوء ما كيقدرش عليه. لا كيسيون 56 قال لك كيلي لا راسين دو مو اكسيلير. وعطينا في الاختيارات عطينا اكس كتعني محور. عطينا ايسيل لي زيسيل هما الابطين. عطينا ان كتعني حمار. وعطينا ان اللي كتعني العانه. اكسيلير كتعني ابطي يعني ما بين الكتف المهم راكم عارفين الابطين. دونك هنايا بي هي لا بون ريبونس. كنقولوا لي زيسيل يعني الابطين. لا كيسيون 57 قال لك كيلي لا راسين دو مو لابيال. لابيال كتعني شفوي. صافي. دونك غنشوفوا شنو عطينا لياج عطينا ليفغ عطينا لويت وعطينا لتر. لياج كتعني الفلين. ليفغ كتعني الشفتين. لويت كتعني اللها ولتر كتعني حرف. هنايا لا بون ريبونس هي لي ليفغ لابيال عندها علاقه بلي ليفغ شفوي الشفتين.
هنايا خمسة لا كيسيون 58 باردون قالك دوني لا ديفينيسيون دو مو اديكسيون. غادي تعطي التعريف ديال لو مو اديكسيون. كنقولوا كيلكان اديكت يعني مدمن، اديكسيون الادمان. واش هو الرابروشمون دان مومبر فيغ لو كور، واش somme de chiffres ou la dépendance à l'égard d'une drogue ou la comportement ou la rassemblement. هنايا لا بون ريبونس هي سي، اللي كتعني انك كتكون حياتك مرتبطه اولا متعلقه بواحد التصرف ولا بشي حاجه ولا بشي دروغ، مثلا لا دروغ ولا الكارو ولا شي حاجه بحال هكا. لا ديبوندونس هي العكس ديال لانديبوندونس. لانديبوندونس كتعني الاستقلال، دونك لا ديبوندونس هي العكس ديالها، كتكون مرتبط بشي حاجه و لو فيرب ديالها هو dépendre de quelque chose. دونك هنا لا بون ريبونس هي سي. لا كيسيون 59 قالك quels sont vos projets pour l'avenir. هنايا عطينا quel، القاعده كتقول quel ملي كيكون عندنا ان نون ماسكولين كنديرو quel avec un seul l، وملي كيكون ان نون ماسكولين بلوريال كنزيدوها s. ملي كيكون عندنا ان نون فيمينين كنديرو quel avec deux l. الا كان عندنا ان نون ماسكولين ان نون فيمينين باردون pluriel كنديرو quel avec deux l وكنزيدو s. donc quels sont vos projets pour l'avenir. غنشوفو projet واش masculin ولا féminin. كنقولو un projet donc masculin، donc quel غنكتبوها ب l وحده. projet واش في pluriel ولا في singulier كنشوفو فيها s وعطينا quels sont vos projets donc pluriel. donc quel غادي نكتبوها ب un seul l avec s. la bonne réponse هي b. les locations nous coûtent cher ولا nous coûtent cher ولا cher ولا cher. هنايا عطينا هاد l'adjectif هذا، والقاعده كتقول هو انه l'adjectif ملي كيكون تابع لينا ان verb كيولي عنده une valeur adverbiale، يعني كيولي comme un adverbe ما كيديرش لاكور، ما كنزيدوه لا او ديال الفيمينين لا اس ديال البلوريال. دونك هنايا لا بون ريبونس هي cher. الاولانيه ما غاديش نبدلوها، غتبقى كيف ما هكاك واخا لي لوكاسيون pluriel féminin، ولكن راه ما غاديش نديروا لها لاكور حيت جات ورا ان فيرب. لو فيرب سو كوتي ملي كيجي وراه لادجيكتيف cher ما كنديروش ليه لاكور، وحتى لي زادجيكتيف الاخرين ما كنديروش ليهم لاكور ملي كيجيو ورا ان فيرب. باغ اكزومبل كنقول penser fort يفكر بقوه او التفكير بقوه. marcher lourd par exemple. donc ملي كيكون عندنا ان adjectif تبع ان verb كيولي بحال ان adverb وصافي ما كنديروش ليه لاكور. دونك هنايا لا بون ريبونس هي ا. باغ كونطخ الا بغينا نقولوا نعوضوا هاد سو كوتي نعوضوه بان verb ديتا غنقولوا les locations sont chères. هنا غنديروا لاكور حيتاش عندنا ان verb ديتا. اما ملي كيكون عندنا ان verb عادي كنتصرفوا معاه لانه adverb. La question 61 قالك cocher la phrase exacte. Je ne pense pas qu'elle ait plus de 30 ans. Je ne pense pas qu'elle a plus de 30 ans. Je ne pense pas qu'elle ait plus de 30 ans. Je ne pense pas qu'elle ait plus de 30 ans. هنايا عندنا une phrase complexe. شنو هي la phrase complexe؟ هي اللي كيكونوا فيها دو phrase مربوطين بيناتهم بان subordonné. la phrase الاولانيه كنسميوها la principale ولا phrase الثانيه كنسميوها la subordonnée. شنو كتقول القاعده؟ الا كان لو فيرب ديال لا فراز برينسيبال مصرف ماشي مصرف في لا فورم نيجاتيف، لو فيرب ديال لا سوبوردوني كيكون في سوبجونكتيف. الا كان عندنا الفيرب ديال برينسيبال في لا فورم افيرماتيف يعني ما فيهش نو با، فالفيرب ديال سوبوردوني غادي يكون في لانديكاتيف. صافي هنايا عندنا لو فيرب جو نو بونس با في لا فورم نيجاتيف حيتاش عندنا نو با. صافي ملي كتكون عندنا ديك نو با نو جامي نو بلو نو غير ايتترا ديك هي لا نيغاسيون، ديك هي لا فورم نيجاتيف. دونك هنا عندنا جو نو بونس با لو فيرب راه في لا فورم نيجاتيف، دونك لو فيرب ديال لا برينسيبال غادي يكون ديال لا سوبوردوني باردون غادي يكون مصرف لينا في سوبجونكتيف. دونك هنايا لا بون ريبونس هي ا. جو نو بونس با كيل اي بلوس دو 30 ans. لو فيرب افوار ملي كنصرفوه في سوبجونكتيف مع ال كنقولوا ا اي تي. صافي دونك الاخرين غالطين. باغ كونطخ مثلا ناخذ لا ريبونس بي الا بغينا نردوها صحيحه خصنا الا بغينا مثلا نقولوا كي لا بلوس دو 30 ans جو نو بونس با غنحيدوه من لا فورم نيجاتيف ونديروه في لا فورم افيرماتيف ونقولوا جو بونس كي لا بلوس دو 30 ans. ولكن الا بغيت نقول جو نو بونس با غادي نقول جو نو بونس با كيل اي بلوس دو 30 ans. نشوفوا لا كيسيون 62. cocher la phrase exacte. sois courageux et n'aie pas peur. هنا يكون شجاع ولا تخف. هنا عندنا l'impératif.
Donc l'impératif ديال le verbe être ou ديال le verbe avoir soit soyons soyez et ayant ayez. في l'impératif كنصرفو غير مع tu ومع nous ومع vous. هنايا المشكلة في le verbe avoir. Le verbe avoir ملي كنصرفوه مع tu كنديرو فيه AIE. Donc هنا la bonne réponse هي B. Sois courageux et n'aie pas peur. 63 قال لك à 2 ans ولا dans 2 ans j'aurai mes 30 ans. Ou là je vais avoir mes 30 ans. Ou là j'aurai في الفيتور. Ou là j'aurai avec AIT. هنايا قال لك من هنا عامين غادي تكون عندي 30 عام. غادي نشوفوا الاولانيه اللي داروا لنا فيها الكونديسيونيل. حنا الكونديسيونيل عارفينو كنستعملوه ملي كنبغيو نعبروا على شي حاجه ايماجينير خياليه ولا شي حاجه مثلا تمني ولا شي طلب شي رغبه شي حاجه بحال هكا. باغ كونطخ l'indicatif le conditionnel c'est un mode. L'indicatif mode واحد اخر هو اللي كنلقاو فيه البريزون passé composé l'imparfait etc. لانديكاتيف كنستعملوه ملي كنكونوا متاكدين انه شي حاجه راه غادي طرا يا اما طرات ولا كطرا دابا ولا غادي طرا على حسب لو طون. هنايا قال لك دون 2 ans يعني لانديكاتيف كيف ما قلت لكم شي حاجه عندها علاقه بالحياه شي حاجه غادي طرا صافي في شي حاجه عندنا فيها لا سيرتيتود. هنايا قال لك دون 2 ans غتولي عندي 30 عام. حنا متاكدين انه من هنا عامين راه غتولي عنده 30 عام من غير الا مات. يعني من هنا عامين عنده دابا 28 عام راه سور كو ابري 2 ans غتولي عنده 30 عام. دونك هنايا ما غاديش نستعملوا الكونديسيونيل حيتاش هنايا كنعبروا على شي حاجه اللي فيها لا سيرتيتود اون سور باللي غادي تكون عنده 30 عام من هنا لقدام. دونك الاخرانيه سيروا معايا الاخرانيه جوغي هذه تشوفوها من الطياره غتعرفوها غلطه حيت الجوغي ما كنديروش معاها اي تي جو ما كنديروش معاها اي تي كنديروا اي اس. دونك غلطه هذه حتى في الكتابه راه غلطه. بقات لينا بي و سي. بي فيها الفيتور بروش و سي فيها الفيتور سامبل. فيتور بروش كنستعملوه ملي كتكون شي حاجه قريبه غادي دار. هنا كنقولوا من هنا عامين. عامين راه بعيده دونك ما غاديش نستعملوا المستقبل القريب او الفيتور بروش غنستعملوا الفيتور سامبل اللي هي لا ريبونس سي. دون 2 ans j'aurai mes 30 ans j'aurai avec AI. donc c'est هي la bonne réponse. La question 64, cochez la phrase exacte. Si j'étais riche, je serais heureux, je serais heureux, je serais heureux, je serais heureux. هنايا سي و دي راهم غالطين 100% حيت هذاك راه لو فيرب سافوار. حنا كن يعني عندنا heureux دونك غنديرو ان فيرب ديتا ولا لو فيرب être je serais heureux. هنايا عندنا لا كونديسيون عندنا سي. ملي كتكون عندنا لا كونديسيون الفيرب الاولاني كيكون مصرف في لامبارفي الفيرب الثاني كيكون مصرف في الكونديسيونيل. دونك لا بون ريبونس هنايا هي ا. si j'étais riche je serais heureux serait avec r a i s à la fin الكونديسيونيل. عندك الشرط لامبارفي كيمشي مع الكونديسيونيل صافي. les personnes que j'ai entendu parler. donc حتى هنايا غادي نشوفوا لا phrase exacte. les personnes que j'ai entendu parler وعطينا entendu مرة كنديروا لها او مرة كنديروا لها اس مرة ما كنديروا لها والو مرة كنديروا لها اس. هنايا لا فراز نورمال نقدروا الا بغينا زعما نردوها عاديه غادي نقولوا j'ai entendu parler les personnes. donc j'ai entendu parler les personnes. entendre ملي كنصرفوه مع لوكسيليير افوار ما غاديش يدير لاكور حيت حنا عارفين انه لي فيرب اللي كيتصرفوا في الباسي كومبوزي مع لوكسيليير افوار ما كيديروش لاكور كيبقى كيف ما هو. دونك جي entendu parler les personnes. entendu غتكتب بلا او وبلا اس عاديه ولكن الا شديت داك لي بيرسون اللي كتلعب لينا لو رول ديال الكومبليمون دوبجي ديريكت شديتها ودرتها في لو ديبي ديال لا فراز بحال كيف ما عطينا هنا لي بيرسون كو جي انتوندو بارلي. ملي كنشد الكومبليمون دوبجي ديريكت وكنسبقو على لو فيرب فهاد الحاله لو فيرب كيدير لاكور مع داك الكومبليمون دوبجي ديريكت اللي سبقو صافي. دونك هنايا لي بيرسون كو جي انتوندو بارلي entendre غادي يدير لاكور مع بيرسون. كان فيمينا غياخد الاو كان بلوريال غياخد الاس. دونك حنا غادي نشوفوا entendu كتكتب او في الاخر وغنشوفوا بيرسون واش فيمينا ولا ماسكولين. كنقولوا اون بيرسون دونك راها فيمينا دونك entendu غنزيدوها او. لي بيرسون واش سينغولي ولا بلوريال بلوريال. لي بيرسون عندنا فيها اس وعندنا لارتيكل لي دونك entendu غنزيدوها اس. دونك entendu غتكتب لينا ب او اس اللي هي لا ريبونس بي. les personnes que j'ai entendu parler. هنايا بقات لينا لا ترادكسيون الترجمه.
الترجمة حتى هي بحال الأسئلة الأولانيين كتعتمد على الباجاج اللي عندك. quelle est la signification du mot اقتراح؟ اقتراح هنايا هي proposition. صافي هي la bonne réponse proposition. انقباض، هنا انقباض هي constriction. بقات لينا سطحي، سطحي هي superficiel. وفعالية، فعالية هي l'efficacité. المهارة هي l'habileté. كنقولوا une personne habile يعني إنسان ماهر. صافي دونك هكا غادي نكونوا سالينا التصحيح ديال المباراة ديال 2015. ان شاء الله تكونوا استفدتوا وعرفتوا لي زاستوس. اذا هذا هو اخر فيديو على التصحيح ديال المباريات ديال لي زيسبيس. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا وتكونوا عرفتوا لي زاستوس اللي خاصكم تعرفوهم. نصيحه اخيره، حفظوا لا كونجوغيزون، ما غتخسروا حتى شي حاجه في هاد الايام اللي بقاو لكم. شدوا لا كونجوغيزون كتحفظ، حفظوها، عرفوا القواعد وصافي. شوفوا لي فيديو، شوفوا القواعد في جوجل ايتترا وديروا التمارين. وكنصحكم واحد النصيحه اخيره. كيف ما كتعرفوا حنايا دابا في هاد لا بيريود ديال اللي جات فيها هاد البانديمي ديال كورونا فيروس. كنصحكم تبحثوا شويه في هذا الموضوع. كورونا فيروس، كوفيد 19، واش كنقولوا لا كوفيد 19 ولا لو كوفيد 19؟ كنقولوا لا كوفيد 19. عقلوا على هذا الشيء حيت يقدر يتحطوا لكم اسئله عندهم علاقه بهذا الموضوع هذا، بهذا المرض هذا، بهذا لا بيريود اللي عشنا. دونك حاولوا تبحثوا شويه، عرفوا السميات ايتترا. بانديمي، ايبيديمي، فيروس، المهم كل كلمه عرفوها كيفاش كتكتب، كونفينمون ايتترا. وصافي هادشي اللي كاين. نتلاقاو ان شاء الله في شي بوست، ماشي فيديو ولكن بوست جاي ان شاء الله. وبسلام عليكم.